جملة المنتظرين كان عمره 58 إلى 90 عام في واقعة كربلاء. حبيب بن مظاهر قلنا احنا البارحة تفضلنا على الأخوة وقلنا لهم بأن الكوفة صار بها فرد نوع جو خوف ورعب، يعني لوالي محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. فيحرق بيته، تنهدم داره، ينوخذ عرضه، ماله، هكذا. هذا اللي عم يسوى، حتى صار شيء واحد ما يقدر يأمن، يعني ما يقدر يحكي ببيته. يقول مثلا ببيته يحكي عن معتقد الشخص، مثل اقول انا ببيتي اقول احب الامام الحسين مثلا. يعني هيك صارت بالكوفه.